نظم أعضاء الجالية الجزائرية المقيمة بفرنسا يوم الأحد بوسط العاصمة الفرنسية باريس تجمعا حاشدا لإحياء عيد النصر. وردد أبناء الجالية الجزائرية الذين خرجوا نساء ورجالا حاملين العلم الوطني وغصت بهم الساحة التي احتضنت هذه التظاهرة بوسط العاصمة الفرنسية شعارات تدعم العصابة الحاكمة في الجزائر. ورخصت السلطات الفرنسية بمدينة باريس لمظاهرة جزائرية تهاجم الشعب المغربي. ورفع المشاركون الجزائريون في هذه المظاهرة بالعاصمة الفرنسية باريس شعارات عدوانية تجاه الشعب المغربي، وهو ما أغضب العشرات من المعارضين الجزائريين الذين تنقلوا لعين المكان، حيث استنكروا ترخيص السلطات الفرنسية لمظاهرة تنشر الحقد والعداوة بين الشعوب المغاربية. والمتظاهرون الذين جندتهم المخابرات الجزائرية، كما رفع المتظاهرون الذين كانوا يحملون كذلك صور شهداء ثورة التحرير ورموز المقاومة الجزائرية ويرددون النشيد الوطني وعدة شعارات لصالح الجيش الجزائري. وزعم أبناء الجالية الجزائرية أن هذا إلا تعبيرا عن رفضهم للمؤامرات التي تحاك ضد الجزائر والحملة المسعورة والممنهجة الرامية إلى ضرب استقرارها، والتنديد بالخونة وعملاء المغرب الذين يسعون إلى الإضرار بالبلاد العاملين لتحقيق مصالح وأهداف دول معادية للجزائر. وأشادوا بعصابة الجيش الجزائري الساهر على حماية التراب الوطني وأمن المواطنين وسلامتهم حسب تعبيرهم. ودعت إحدى المشاركات في التجمع كل الجزائريين في داخل وخارج الوطن إلى الالتفاف حول الرئيس الجزائري والوقوف ضد المتآمرين على البلاد، مردفة أن الجزائر ستظل دائما ماضية قدما. من جهته دعا أحد الناشطين المشاركين في التجمع إلى التصدي والوقوف صفا واحدا ضد الخونة والمتآمرين، مرددا عاشت الجزائر برجالها ونسائها حرة مستقلة إلى أبد الآبدين، والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار. والعزم على التصدي لكل المحاولات العدائية التي تستهدف الدولة، وتصميم على اجتثاث المنظمات الإرهابية التي تحاول جاهدة ضرب استقرارها والنيل من وحدتها الشعبية والترابية، مستندة في ذلك على وحدة الشعب ووقوفه صفا واحدا مع قيادته في وجه كل من تسول له نفسه المساس بجزائر الشهداء. وقالوا أن المغرب يستهدف الجزائر بعد المواقف الأخيرة على الصعيد العالمي وعودتها بقوة إلى المشهد السياسي الدولي ودعمها للقضايا العادلة ورفضها للاستعمار، ومن بينها قضية الصحراء المغربية.